.com. وينهم؟ تورنيدو، MC نيو، الناصر، وينهم؟ تالي رديت على الكلام لان احنا ناوين عليكم. وينهم اللي قالوا هم الملوك واحنا اللي قسنا عليهم؟ وينهم؟ تالي رديت على الكلام لان احنا ناوين عليكم. وينهم اللي قالوا هم الملوك واحنا اللي قسنا عليهم؟ في انعدام الجاذبية طرتوا كنتم في الهواء. مشكلتك عديم شخصية، عايشني بهذه الاجواء، مو ناقصك غير الاجنحة وتمثل دور العنقاء. تطلق على نفسك وحش قدام الناس الحواء. رش رش، طحت بيدي رهينة، متعود على التهزيق قبل لا خصمي اهينه. رشودة ولا راشد ما تهمني انت منو، حالك حال بلاكوب كل يوم تطردوه. تتكلم عن الخمر وتوضح لو وش هميته، اشحال لو تشربه بعروقك انت حسيته. يمكن تصرح للناس انك تكون الملك، لا يخونك التعبير قدامي راح تنهلك. اما بالنسبة لكلامك منو انت؟ ابو نؤاس، بدل القلم سلاحك يقول رصاصك الكاس. Not face. اما انت طفل مدلل يا حرف السين، للقادم انت مؤهل. وينهم؟ تالي رديت على الكلام لان احنا ناوين عليكم. وينهم اللي قالوا هم الملوك واحنا اللي قسنا عليهم؟ وينهم؟ تالي رديت على الكلام لان احنا ناوين عليكم. وينهم اللي قالوا هم الملوك واحنا اللي قسنا عليهم؟ اللي تديني بلبة كلمة لما بتكلم حلوة، كلماتك عبارة عن دقة كلمة مش عندهم يا ابو علبة. موكا لوكا اخر ما تبدأ ادوس على كل اعدائي انجر فيهم موكا. انا الكابو يسوي عن دربة قلبتني في الشارع، اقلب بعطيك الحين مضارع. بابا نيسا تورنيدو ما عندي، لما نجتمع نثبت فيكم مرة تاتا. تعال فهمني وقول لي منك كنت انفصلت. بلاك فيس اعتبرها ضحية، لا حظ بعد مضروبة هدمنا ايام من فوقك يا قوطي يا ابن العبدة. انتو اخر ناس تتكلم على الاصل فقط الشدة. شكلك العب بعيد، كلماتك كلمة لها تعيد، فالح تسعبل على المايك وربي جبتم فيها العيد. يا تسموني قلب مش تبون، كل ما كلامكم تابع هذا ما كنتم تعلمون. وينهم؟ تالي رديت على الكلام لان احنا ناوين عليكم. وينهم اللي قالوا هم الملوك واحنا اللي قسنا عليهم؟ وينهم؟ تالي رديت على الكلام لان احنا ناوين عليكم. وينهم اللي قالوا هم الملوك واحنا اللي قسنا عليهم؟ ارجع لك اعاقبك كضاربك، اشوفك مطيح ميلتك معي وانا ماني صاحبك. هذا تقول تقول انا مبول، شتقول؟ ارفع لي صوتك علني معكم خلصت النهر المفعول. البس عبات الجنرال 4 مصاري عند البحر. صاحنا وين ميلت عن والديها ووالديها. بلاك فيس يا صقر بفك اللي وش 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 حكايتك، بعد كل ما تندعس بتحدي تطلع على المايك وتسولف لنا عن بشارتك عن سخافتك. مشروش ايش فيك؟ سوالفك حشيش من بتنيك اوريك يا صاحب اغاني المسكرات. هات كل ما عندك هات، انا زعيم الدسات عليك، احرق الفلوات اغتالك زي ما اغتالوا انوار السادات. هذه اثار الجحيماويه يوم نزلوا اغسلوا افعلوا اتقنوا بالدور اللي يلعبونه في الدسات، وصلوا لمستوى عمر امك ما تجيبه. رابر كلمات ومعي رابر بتويست ابو علوان كرساته هي مبيده. انت تغني راب، انت تقرا من جريدة حديده، تهشم ذاك المتلعثم ببرطم اللي حرف السين ما يجيبه. تالي رديت على الكلام لان راسك راح يتفجر يتسكر يتكسر، معنا لا تفكر تتحسر، جسمك راح يتهكر منا راح تكفر. سوري ملوك التهكير، tell me what. درين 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 يلا حنجر صن، ايرور team in the house، بالتهكير number 1. هاي الحقيقة مو حلم، يلا اسمع الغنية لا تسوي فيها امينيم، سوي فيها امينيم. اي صفحة اي موقع ما عجبنا، اي ايميل ما عجبنا شكله، راح خليك مثل كلب تعوي عشان ايميلك وموقعك المحترم. next ghost سام، هدول هم اعضاء الجروب، بس تسمع اسم اي واحد فيهم، تسمع اسم اي واحد فيهم بنصحك بالهروب، بنصحك بالهروب. next بيخترق اجهزة وبضرب ايميلات الياهو والادوات ومبرمج professional اختصاص في المواقع. وانا MC ربرجي، هذا اسمي احفظني، اكس ايس ربرجي، صنعي حلبي. راسك راح يتفجر، يتسكر، يتكسر. معنا لا تفكر تتحسر، جسمك راح يتهكر، منا راح تكفر. سوريا ملوك التهكير. Tell me what. درين درين درين، يلا حنجر صن. Error team in the house، بالتهكير number 1. هاي الحقيقة مو حلم. يلا اسمع الغنية، لا تسوي فيها امينيم، سوي فيها امينيم. اي صفحة، اي موقع ما عجبنا، اي ايميل ما عجبنا شكله، راح خليك مثل كلب تعوي عشان ايميلك وموقعك المحترم. Next، Ghost، سام، هدول هم اعضاء ال group. بس تسمع اسم اي واحد فيهم، تسمع اسم اي واحد فيهم، بنصحك بالهروب، بنصحك بالهروب. Next باختصار.